لم كابتن خالد بيبو هو يشعر بحاله اللاعب النادي الاهلي، ان لعيبه النادي الاهلي يشعروا بمسؤوليه الفوز بالبطوله. الشعور بالمسؤوليه يا كابتن وسط حضور جماهيري، يعني لعيبه النادي الاهلي تحمل على عاتقها اسعاد الجماهير المصريه، هل لها تاثير نفسي ممكن يكون سلبي ام ايجابي؟ ومن خلال هذا الحديث كيف تدار المباراه؟ هل الاهلي يدافع حتى والتعادل السلبي في صالحه ام يؤمن ويلعب متوازن كما نقول ان يعني اللعب المتوازن هو الافضل للنادي الاهلي في مثل هذه المباريات؟ يعني بس يعني اقول لك ان احنا لابد ان نفتخر ان النادي الاهلي ده نادي مصري، ونحن مصريين رغم انتماء النادي الاسماعيلي، ولكن نفتخر ونتشرف النادي الاهلي فعلا نادي يرفع كل رؤوس المصريين في كل المحافل وفي كل المباريات. ودي مش مجامله، حقيقه يمكن في اخر 10 سنين اعتقد النادي الاهلي قدم تابلو رائع رائع لينا احنا كلنا كمصريين، حتى على المستوى العربي، على مستوى تحليلاتنا اللي موجوده في كل القنوات العربيه كنا نفتخر النادي الاهلي ده موجود في في الدوله المصريه. بص، هي المباراه لها امور كثيره جدا. انا متفق مع كابتن خالد، الدفاع البحت، انا في رايي بيسيب مساحه 60 متر او 70 متر بالنسبه لفرقه اورلاندو، يتحكم فيها يشتغل فيها، هيعمل اللي هو عاوزه، ممكن يخلق عليك مشاكل، والاخطاء بتولد اخطاء، وممكن يكون في خطا، واللاعب اذا كان راجل هيلعب بتنروس حرب مبزومه وبسيله، فدي ممكن تعمل مشاكل كثيره جدا. فانا اتصور في نقاط مهمه جدا. واحد، اللعب بالضغط من البدايه. الضغط يعني ايه؟ الاربع لاعبين اللي كانوا موجودين في الماتش الاولاني، وليد سليمان، عبد الله السعيد، ابو تريكه، احمد عبد الظاهر، لابد ان يكون لهم دور قوي وقوي جدا في عمليه فصل خط دفاع بالكامل لوسط ملعب فرقه اورلاندو. ده ممكن تكون نقطه تحول في المباراه، لان قوه فرقه اورلاندو في التمرير. توضيح اكثر، يعني الاربعه لهم دور دفاع في المباراه. طبعا الضغط من البدايه على الاربع مدافعين مهم جدا عشان الطرفين متلابه، وعشان غياب جيليه كمان ممكن هتكلم فيها نقطه مهمه يعني. والاربع مدافعين ما يقربوش قريب من لعيبه نص الملعب. ودي نقطه. النقطه الثانيه عدم ترك مساحات، حذاري من المساحات. ممكن تشتغل مهاجم، تلعب الناحيه الهجوميه. النادي الاهلي هيطالب امام جماهيره بالناحيه الهجوميه، ولكن في النهايه لابد ان يكون لديك حته التركيز في عدم ترك مساحات، لا الجبهه اليسرى ولا الجبهه اليمنى. اثنين، عدم الافراط في النواحي الهجوميه، بمعنى ما تنزلش المباراه بنسبه 100% تشتغل هجومي فقط لا غير، وتسيب كل المشاكل الدفاعيه، لان هم الهجمه مرتده ممتازين، هم رؤوس الحرب ممتازين، عندهم اطراف ملعب كويسه جدا، ده كله ممكن ما يكونش في صالحك. فعشان كده عدم الافراط في النواحي الهجوميه. رابع نقطه، اتمنى ان ارى لعيبه النادي الاهلي بنفس الاداء الجماعي العالي جدا في الشق الدفاعي والشق الهجومي. طب كابتن، يعني وليد سليمان كان امامنا على الصوره منذ لحظات، لاعب من اللاعبين المؤثرين تماما. المباراه السابقه له دور دفاعي، وكان له دور دفاعي واضح، حتى يمكن خالد بيبو تحدث في هذه النقطه ان وليد سليمان في نهايه المباراه ما كانش قادر يكمل. طب يعني ازاي يكون هذا اللغز؟ انت عاوز دور هجومي للاعيبه زي مثل وليد سليمان ولا ابو تريكه، وفي نفس الوقت دور دفاعي، كيف تحل هذه المعادله؟ لا، انا اتكلمت قلت لك بدايه ضغط من البدايه. كابتن خالد اتكلم على الحته البدنيه، والكابتن محمد ابو العلا انه عمل دور بدني عالي جدا. انا بطلب من المباراه في المباراه دي تحديدا في ادوار لكل لعيب، في ادوار لعبد الله السعيد ووليد سليمان، في ادوار لعيبه الارتكاز، في ادوار كمان لمحمد ابو تريكه واحمد عبد الظاهر. الادوار دي لازم تحدد بشكل كويس جدا في جزئيات في الملعب عشان تقدر تتعامل مع فرقه عندها امكانيات مهريه وفنيه عاليه جدا. عشان كده اعتقد ان دور وليد سليمان ممكن يكون على جزئين، الجزء الاول الهجمه المرتده تكون ممتازه، او والضغط من البدايه، ومساعده سيد معوض، لان طبعا مطلوب منه في جبهه، يعني اعتقد ان هي قويه. طب ابو تريكه ودور الدفاع كابتن، يعني ابو تريكه قصه وليد سليمان يعني هيقوم بدور الدفاع ولا الهجوم؟ مع ان ابو تريكه من اللعيبه اللي ممكن يكون حلقه الوصل بين وسط الملعب والنواحي الهجوميه، حلقه الوصل انه بيقدر يعمل هجمه مرتده لطرفين الملعب بشكل ممتاز، يشغل احمد عبد الظاهر لو عنده سرعه كويسه، بالاضافه انه ممكن يكون عنده دور مهم ابو تريكه، ممكن يكون دور خاف في رقابه احد لعيبه وسط الملعب، اذا كان اذا كان نيتسو مايلو ده اللي هيرجع في المباراه الجايه رقم 6، او مانياسا، الاثنين لعيبه كويسين، فلازم يكون ابو تريكه على الاقل لمساعده احمد فتحي وحسام عاشور. دور دفاع بس اقل من وليد سليمان لحد ما. تمام. نفس التشكيل ده مهم جدا بالنسبه للنادي الاهلي في رايي الشخصي، لا تغيير في التشكيل، لنوع من انواع يعني احمد فتحي يكون في نص الملعب وشريف عبد الفضيل في الظهير بالظبط. انت نجحت في المباراه دي بشكل ممتاز، تلعب على نفس الموضوع، لان الانسجام كان رائع جدا، الشغل كان ممتاز جدا، تنفيذ متطلبات المدرب كانت اكثر من رائعه، عدم اتاحه الفرصه للتمرير والاستحواذ. اخطر ما في اورلاندو هو الاستمرار والاستحواذ، التمرير والاستحواذ، ودي المفروض. عشان كده قلت لك انا بدات اول نقطه الضغط من البدايه، اذا عملت فاصل او جاب ما بين دفاعه وبين وسط ملعبه لمصلحه النادي الاهلي بشكل رائع. اخر حاجه وهي كيفيه استغلال جبهه يمنى مفقود فيها لاعب زي جيليه، لانه لاعب مهم جدا وخطر جدا وحيوي جدا. ده المفروض ان سيد معوض وليد سليمان يلعبوا على الحته دي كويس جدا، لان دي هتبقى من اقل الجبهات فنيا وكفاءه، وتبقى من اقوى الجبهات النادي الاهلي في حته صناعه اللعب. واتمنى النادي الاهلي ياخد باله منها ويستفيد بشكل كويس وبشكل رائع، زي ما حصل في مباراه الترجي الموسم الماضي. كان في هارسون افول كان غايب،
سامح الدربالي كان غايب، الاهلي لعب على الجبهه اليسرى كان اكثر من رائع. عشان كده اعتقد ان ده مهم جدا للقراءه الفنيه بالنسبه للمباراه.